اليوم نتكلم عن صمغ النحل أو ما يعرف بالبروبوليس أو العكبر. هو مادة طبيعية يصنعها النحل من راتنج الأشجار ويستخدمها لحماية خلاياه من البكتيريا والفيروسات. صمغ النحل غني بمضادات الأكسدة، يساعد على تقوية المناعة ويقلل الالتهابات ويدعم صحة الحلق والجهاز التنفسي. توفر في iHerb بعدة أشكال. استخدم كود الخصم لتوفير أكبر. الرابط بالوصف والتعليقات. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد.